السلام عليكم. اليوم غادي نخدموا غادي نشرح لكم واحد البلان دو كوفراج ديال بلانشيغو ديال الغيد شوسي. غادي نشوفوا في لاكوب هو هذه هي لاكوب ديالو. دونك غنخدموا غادي نشرح لكم هذا البلان دو كوفراج ديال هاد لادال بلانشيغو ديال الغيد شوسي. هنايا غادي نشوفوا هاد البلان دو كوفراج هو هذا. عندنا فيه 3 زون. الزون الاولى لا ستركتور، انا غادي ملي نقلب لاباج غنوريها لكم. لا زون الاولى فيها لي بوطو لي بوتر. لا زون الثانيه فيها داك التخيمي، فيها ان تخيمي. ولا زون الثالثه فيها لي مور بورتور افيك دي بوتليت كي سابوي سور دي بوتليت. هاد لي بوتليت بحال لي بوطو، بحال الشكل تاع لي بوطو. سو سون دي بوتليت هما يسون عاطين لو نون ديالهم سي في 1 سي في 2 و سي في 3 سي في 3 و سي في 4 سي في 5. هاد لي بوتليت كوم بحال الشكل تاع لي بوطو. هاد il s'appuie هاد لي مور بورتور وهاد لا بوتر يسابوي على هاد لي بوتليت، وهاد سميتو لي مور يسابوي على هاد سميتو هاد لي بوتليت. دونك بحال الشكل تاع لي بوطو. دونك قلنا عندنا 3 زون. زون الاولى، زون الثانيه، زون الثالثه. حنايا من بعد غادي نشرح لكم كيفاش هاد لي زون ملي غنقلب لاباج. دونك هنايا شوفوا، هنا كاين عندنا ان تخيمي. غادي ننزل باش نوريكم لاكوب شفتوها. ها هي عندنا اندال بلان ومقطوعين لي بوتر هما. وهنايا هاد لابارتي ما فيهاش لا دال لان ان تخيمي ديال لابارتي ديال لي زيسكالي، وهنا كاينه لا دال. دونك غادي نرجع لكم سميتو البلان دو كوفراج. هنايا قلنا لابارتي اللي مقطوعه حيت لاكوب دايزه على هاد لابارتي. لاكوب دايزه على هاد لابارتي، دونك دايزه على التخيمي اللي وريتكم في لاكوب. ما كايناش لا دال هنايا لان لابارتي ديال لي زيسكالي. دونك غادي نشوفوا لي بوتر اللي غادي نسويفون اكس نازلين على لي بوطو. البوطو بي 1 بي 2. كاينه لا بوتر سموها لا بوتر 2 فيها 30 على 50، فيها 30 على 50. يعني لا بوتر هادي لا بوتر 2 فيها بحال هكا 30 على 50. هنا فيها 30 و 50 هو الروطومبي ديالها من هنا حتى لهنا. الروطومبي ديالها سي 50. هنايا هذا لي ديمونسيون ديالها، لا هوتور ديالها، الروطومبي ديالها قلنا سي 50 من هنا حتى لهنا الروطومبي ديالها، و ليبيسور ديالها سي سميتو. دونك الكادر حيت كيجي هنا الكادر وهنا حيت لابوتر طالعه حتى الفوق. دونك فيها 50 على 30. هنا لابوتر سميتو لابوتر 3 سموهم بالارقام هاد لي بوتر. لابوتر 2 لابوتر 3 et لابوتر 4. دونك لابوتر 2 فيها 20 على 50. دونك لابوتر 2 فيها 20 على 50. دونك فيها هنايا في سميتو فيها غير 20 هنايا، غير 20 سنتيمتر. وهنا فيها 50 سنتيمتر. دونك هادي لابوتر 3. لابوتر 4 فيها 30 على 50. عندها لي ديمونسيون ديالها بحال لابوتر 2. غنشوفوا دابا سويفون هذا في هاد لا زون ا. غادي نشوفوا لا زون 1. غادي نشوفوا دابا لابوتر اللي غادي نسويفون ايكغيك. عندنا لابوتر 1 فيها 30 على 60. الروطومبي ديالها سي 60. دونك جات في ليكستريميتي. دونك غتكون بحال هكا لان ما كايناش لا دال في الجهه الاخرى لان جات في الجنب. دونك فيها 60 سنتيم هنا، وهنا فيها 30 سنتيم على 60 سنتيم. هنا عندنا لابوتر بقات لينا سويفون ايغرا. لابوتر 5 الى لابوتر 6. لابوتر 5 فيها 30 على 50، يعني حتى هي 30 سنتيم بحال الشكل كما طراسيت لكم الاخرين، وعلى 60. دونك غنشوفوا لا زون. هاد لا زون الثانيه فيها ان تخيمي وفيها واحد لا دال هنا، وحده هنايا لا دال دي. هنايا هاد لابارتي فيها لا دال. لا زون الثالثه فيها لي مور بورتور افيك لي بوتليت، وعندنا دي بوطو هنايا ولا بوتر
هنايا هاد لابوتخ نازله على لي بوطو. عندنا لابوتخ 11 فيها 30 على 50، 30 على 50، 30 على 50، 30 في ليبيسور ديالها و 50 في لا هوتور ديالها كيما طراسيت الاخرين. يعني فيها حتى هي جات في الجنب فيها هنا 50 وفيها هنا 30. هادي لابوتخ، هادي لابوتخ 11 ونازله على لي بوطو. دونك هنايا هادشي اللي كاين هنا بالنسبه لهنايا. شوفوا هنايا النيفو هنايا سي 268 وهنايا 262. دونك واحد تقريبا واحد شي 8 سنتيم. انا غادي نشوفها نوريها لكم في لاكوب. هنايا شوفوا هنا دي كونسول، عندنا جوج لي كونسول بحال ديال البالكون. هنايا شوفوا لا دال ا ديال البالكون، لا دال ديال البالكون ماشي بحال لا دال اللي كاينه هنا. عندنا لا دال ا، لا دال بي، حيت سيتين دال بلان اون بيتون ارمي، لا دال ا، لا دال بي، لا دال سي، لا دال دي، او اف. كل سميتو عندنا ان دال. دونك هنايا لا دال ا فيها ليبيسور ديالها انت هنا دوبل سيركل وحاطين ليبيسور سي 12 سنتيمتر، 12 سنتيمتر. ولا دال اللي جات لداخل فيها 18 سنتيمتر. دونك هاد لا دال اللي جات لداخل ماشي غنوريها لكم في لاكوب ماشي بحال هادي. دونك هاد لي دو دال كيختلفوا في ليبيسور ديالهم. دابا غادي نشرح لكم هادوك لي زون اللي كاينين. قلنا كاينه لا زون 1 لا زون 2 اي لا زون 3. هادوك اللي وريتكم. قالك لا زون 1 سيستيم بورتور بوطو بوتر. غادي نشوفوها. لا زون 1 هي هادي. اش قالك؟ سيستيم بوطو بوتر، يعني لا بوتر نازله على لي بوطو. سيستيم بوطو بوتر. هنايا غادي نشوفو دابا هذا. غادي نشوفو دابا لا زون 2. لا زون قالك هنايا سيستيم بوطو بوتر ولي بوطو من بي 1 حتى بي 5 هذوك اللي شفناهم. لي بوتر من نيميرو 1 حتى نيميرو 6. هنا غنشوفو لا زون 2 بارتي ميديان افيك تريمي ديسكاليي اللي فيها تريمي ديال ليسكاليي. غادي نشوفوها حتى هي اللي فيها ان تريمي ديال لي زيسكاليي. قلنا هي هادي، هاد لا زون فيها ان تريمي، هو هذا تريمي ديال لي زيسكاليي. غنشوفو غنرجعو لهنايا نشوفو هاد لا زون 2. قالك لي بوتر سكوندير ce sont des poutres secondaires prennent appui sur les poutres principales numéro 5 et numéro 6. قالك هاد لي بوتر سكوندير، لي بوتر سكوندير هادي وهادي يصابوي على هاد لي بوتر، على هاد لي بوتر. دونك لي بوتر برينسيبال ديال هذا. دونك لي بوتر سكوندير هادو يصابوي على هاد لي بوتر. هادشي اللي كيعنيو بها هنايا. هنايا غنرجع لهنايا فين هي لي بوتر برينسيبال. نيميرو هذا قالك هنايا برين ابوي سور لي بوتر برينسيبال، يعني يصابوي سور لي بوتر برينسيبال اللي وريتكم دابا ان 5 et ان 6. لو مور en maçonnerie porteuse rédi par دي بوتلات. هذوك لي بوتلات اللي وريتكم. وعنده هنايا هذه لا زون، هنا كيهضروا على لا زون هذه. دونك قالك هنا كاين مور بورتور وكاينين هذا لي بوتلات. وهذا دونك شنو عندنا؟ قالك لي مور او ماسونري بورتوز ريدي باغ لي بوتلات. كاين فيه لي بوتلات من سي في 1 اللي وريتكم حتى لهذا. دابا غنشوفوا لا زون 3 فيها لو مور بورتور ريدي باغ دي بوتلات. هو اللي وريتكم سميتو لا زون 3 هو هذا، فيها لو مور بورتور وهاد لي بوتلات بحال الشكل تاع لي بوطو. وكاينه ان بوتر نازله على دو بوطو بي 6. كاينه هنايا ان بوتر نازله على بوطو بي 6 بي 7 سميتها لا بوتر 11 فيها ليبيسور 30 على 50 ونازله على دو بوطو. هنايا كاين عندنا مور بورتور وعندنا دي بوتلات جابين هاد سميتو كاين دي بوتلات. وكاينه ان بوتر الوسط سميتها ان سميتها لا بوتر 10
اللي فيها 20 على 50 ونازله على لي بوتلات، هادوك لي بوتلات اللي بحال لي بوطو. دونك هاد لا بوتر نازله على لي بوتلات بحال لي بوطو، بحال الشكل تاع لي بوطو. دونك عندنا كيما قلت لكم 3 زون. لا زون 1 فيها لا ستركتور بوطو بوتر، ولا زون هادي فيها ان تريمي، فيها اون بارتي ديال دي بوتر نازلين على لي بوتر برينسيبو، فيها دي بوتر سكوندير نازلين على دي بوتر برينسيبو، وفيها لا بارتي هنايا لي مور بورتور و دي بوتلات هنايا. لا زون 3 فيها لو مور بورتور افيك دي بوتلات، ولا بوتر اللي جات الوسط نازله على لي بوتلات اللي بحال الشكل تاع لي بوطو. وهنايا عندنا اون بوتر اللي نازله على دي بوطو. هاد لي بوطو سي بي 6 و بي 7. غادي نشوفوا هذيك سميتو دابا، غنشوفوا دابا الكونسول. ها الكونسول شفتوها؟ الكونسول هي هذه الديتاي اللي وريتكم. ها هي لا فورم عندنا ديال ان ترابيز، وها لا دال اللي وريتكم. قلت لكم لا دال اللي جات في البالكون فيها 12 سنتيمتر، ها هي ديك 12 سنتيمتر. ولا دال الاخرى هي فيها 18، شفتوها 18 سنتيمتر. دونك هاد ليبيسور اللي هنا فيها 60 سي ديال لا بوتر اللي جات دو ريف، لا بوتر اللي جات في الجنب ها هي 60. هاد الشرطه ديال لا بوتر حيت كتبان لا بوتر من الجهه الاخرى. دونك وهذه ديال الكونسول. الكونسول هي لا فورم ديال الترابيز، وهذا سي لا دال ليبيسور ديال لا دال. داك الديفيرونس دو نيفو اللي وريتكم قبيله فيه 2 متر 60 680 هنا 2 متر 620. هذاك لا ديفيرونس هي كتبان هنايا، شفتوها لا ديفيرونس ديال النيفو. دونك هنايا هذه هي الكونسول سي 1، هي هذه الكونسول. وهنايا هذا سي ان بوطو، ها هو بوطو بي 1 فيه ديال سميتو فيه 30 على 60 على حساب، فيه 30 على 60 صافي دير البوطو فيه 30 هنا و60 هنايا، هنا 60 وهنا 30 بوطو. صافي هادشي اللي كاين هنايا بوغ لانستون. غادي نرجع لكم هنايا، غادي نشرح لكم هاد لا بارتي هنايا ديال هاد لي دو بوتر. هاد لي دو بوتر عندهم لي ميم ديمونسيون. دونك كيما قلت لكم هاد لا بوتر 2 ولا بوتر 4 عندهم لي ميم ديمونسيون. دونك عندهم لا ميم لونغور وعندهم ميم ايبيسور وعندهم ميم روطومبي، عندهم 30 على 50 ولا لونغور عندهم ميم لونغور هو هذا، وعندهم ميم ايبيسور. دونك ولكن في لي نو كيختلفوا. علاش؟ لان لي زارماتور اللي كاينين في هاد لابوتر ماشي هما لي زارماتور ديال هاد، لان كيختلفوا في لي زارماتور هاد لي دو بوتر. دونك كيختلفوا في لي زارماتور، هذا هو علاش لي نون ديالهم ماشي بحال. دابا غادي غنشوفوا دابا هاد سميتو هاد لا بارتي ديال قالك هنايا لي سوميل دو فونداسيون. عندنا قالك جوج الانواع تاع لي سوميل. عندنا سوميل ايزولي كاري سو بوطو، سوميل ايزولي، وعندنا سوميل كونتينيو سومور élargi au droit دي بوطو بي 6 اي بي 7. غادي نشوفوهم صافي هنا قريناهم. دونك عندنا لي سوميل ايزولي وعندنا لي سوميل كونتينيو. قالك لي سوميل ايزولي عندنا هنايا لي سوميل ايزولي تحت من لي بوطو، لي سوميل ايزولي تحت من لي بوطو، ولي سوميل كونتيني جا قالك تحت من لو مور بورتور. دونك لي سوميل كونتيني جاو تحت من هذا لو مور بورتور، ولي سوميل ايزولي جاو تحت من لي بوطو. دونك لي عندنا دو تيب ديال لي سوميل. احنا غادي نشوفوهم حتى في لاكوب. هما عندنا هنايا هذه لا سوميل اللي تحت البوطو سوميل ايزولي، وهذه لا سوميل كونتيني هي اس 3. هادو لي سوميل ايزولي. لي سوميل ايزولي قالك هنايا اي سون كاري. غادي نشوفو هنايا فين هي قالك اي سون كاري. فيهم هنا فيها متر على متر اس 1 و اس 2 فيها متر 20 على متر 20. ولكن هذه سي سوميل كونتيني غادا تو لو لون تحت من لو ميور.
دونك هادشي اللي كاين بوغ هاد الفيديو. دونك غادي نعاود لكم، عندنا لا دال ا، لا دال بي، لا دال سي، وعندنا لا زون ا، لا زون 1، لا زون 2، لا زون 3 اللي شرحت لكم. وفي الفيديو الماجي غادي نكمل لكم 3 بارتي.